السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات، جبت لكم صبغة ديال الشعر طبيعيه، ولكن هي راها top البنات وبالتجربه. وسمحوا لي غبرت عليكم، ما كنتش كنصور حيت كان عندي شي شغيل، داكشي علاش ما كنتش كنصور. دابا راني جبت لكم صبغة غزاله البنات، عطرت لك الشعر ديالك بني، الشعر غيولي بني. انا كنهضر على البنات اللي كيبغيو يلونوا هكا شعرهم، اما اللي كيبغيو الشعر كحل ما يديروهاش. هي راها كتقوي الشعر وكتصبغ وساهله وبسيطة فنه يا البنات، راه غيديروها، راها بتجربه البنات. الا بغيتي الشعر ديالك يولي بحال ديال الهنود، راها زوينة. كتشدي الكنكادير البنات، ها نتوما الكنكادير كيفاش داير البنات، راها صبغة فنه غزاله غزاله البنات. الا طلقتي شعرك غيولي غزال، انت براسك غيعجبك اللون ديال الشعر ديالك. انا ملي كنبغي نلون شعري كنلونو بهاد الصبغه هادي. انا شعري كحل، ولكن فاش كنبغي نلونو كنلونو بهاد الكنكادير. ولكن البنات راها خصك تستمري، ماشي ديريها غير يومين ولا 3 ايام وتقولي لا، غتبعيها سيمانه، تبعيها سيمانه كل نهار، حيت راه اي حاجة خصها الوقت. هانتوما كديروا معلقه، غير معلقه صغيرة، ما ديروش بزاف، معلقه صغيرة ديال الكنكادير البنات، راها صبغة غزاله فنه. الا كانت عندك هكا شي حطيره وبغيتي تبيني شعرك زوين، اشراقه، تبيني شعرك غزال كيحمق، ديري هذه يا البنات. في نفس الوقت راه كيقوي، الا استمريتي عليه راه كيقوي الزغبه، كيغلطها، حيت هذا راه عشبه نبوية، عشبه نبوية راه كلشي كيهضر عليها البنات، راها زوينة كتحمق، ما غضرك ما حتى شي حاجة. انا كنهضر لكم على عشبه اللي كتكون طبيعية وزوينه. علاش؟ حيت العينين ديالنا راهم كيتضروا، راه كي كديري شي حاجة لشعرك كتهبط لك على العروق د العينين، داك العروق د العينين راهم كينضروا، داكشي علاش كيبقاو البنات مساكن كيعانيو من العينين ديالهم. شي حاجة طبيعية ديريها، شي حاجة ماشي طبيعية ما ديريهاش لشعرك، حيت حنا الجلدة ديال الشعر ديالنا، الفروه ديال الشعر ديالنا كتكون متقوبه كتنفس، راه اي حاجة درتيها راها كتهبط لك على الشبكة ديال العروق ديالك، راها اي حاجة تقدر تضرك في عينيك. انا كنعطيكم حاجة اللي طبيعية وزوينه، ما غضركم ما حتى شي حاجة. هذا الكنكادير البنات، تمشي عند العشاب غتقولي له عطيني 5 دراهم، 5 دراهم راه بزاف فيه ديال الفوائد وبزاف فيه ديال الفيتامين، ولكن البنات راها صبغة ديال الشعر efficace بالتجربة. الا كنتي غداوميه ديريه، ما غداوميه شي بلا ما ديريه. غتشدي معلقه صغيرة، هانتوما كتشوفوا، ديريها في كاس. انا درت غير اللي غندير هاد النهار، غير اللي غندير هاد النهار هذا صافي، حيت انا راه كنديرها لشعري دائما دائما كنديرها لشعري، راها غزاله كترد لك الشعر ديالك. ملي كتخرجي في الشمس عرفتي شعرك كيبقى كيتبارك. كتشدي غير الماء البنات. كنوريكم حاجة اللي ما غاديش تضركم وما غاديش تخسر لكم الخاطر. كتشدي البنات الماء مغلي وديري هكا على هاد الكنكادير، شوف ملي كتخوي عليه الماء كي كيرجع انت كيتلون اللون ديالو، كيتلون شفتوا صافي. وكتغطيه عليه، كتغلقيه هكا، كتغطيه عليه بشي غطير، وكتخليه 3 ديال الساعات حتى كيطلق داك الفوائد ديالو كلهم بالمرة. وعاد كتشدي بخاخ. انا كنهضر معاكم يكون شعركم مدوش البنات، اي وصفه اي علاج شعرك يكون مدوش. علاش؟ حيت كيكون حنا عندنا واحد. كيكون عندنا واحد الزيوت في الشعر ديالنا كيطلق واحد الزيوت، لان هادوك هما اللي ما كيخليوكش داوي شعرك، بحال اللي كيغطيو على داك الفروه ديال الشعر، ما كيخليوش العلاجات يدخلوا لك الفروه الشعر ديالك. غتشدي شعرك غدوشيه وتمسحيه، بغيتي ديريه في بخاخ ديريه وبخي بيه فيما تدوري، بخي على شعرك. المهم غير نشف ديك 3 السوايع ديك 4 السوايع، واخا حتى 3 المرات في النهار بخي على شعرك وسيري بلا ما تمصي بلا ما حتى شي حاجة، حيت انت كتعالجي غير الزغبه من الفوق، كتصبغي غير الزغبه من الفوق. بغيتي مني دوشي شعرك تصفية وديريه في شي طويصه وتشلي به شعرك مورا الدوش. هاد العملية هادي غديريها يوميا يوميا. بغيتي ما ديريهاش يوميا دوشي شعرك مزيان ومسحيه وديريه هذا في بخاخ وبقاي تبخيه على شعرك 3 الخطرات 2 في النهار، وغداوميه ليه سيمانه غداوميه ليه، وتشوفي الكثرة اللي غيكثر شعرك، القوة اللي غيقوى شعرك. ولكن الصبغه البنات ما نقول لكمش راها فنه فنه، كيولي الشعر كاجور، كيولي واحد اللوين زويون، انت غادية وشعرك كيتبارك. فيها غتقوي شعرك، فيها غتصبغيه، فيها غتعالجيه. هاد العشبه هادي راها كتعالج الشعر. مناش كتعالج الشعر؟ كتعالج الشعر من الالتهابات، كتعالج من كل شيء، كتعالج الشعر، كتعالج لك الجلدة ديال الشعر ديالك اللي كتكون مريضه ومضروره بالمشطه. والمشط يا البنات ما تعاودوش ديروا المشطه قاصحة، مشطه قاصحة باش ملي تضربي هكا في شعرك كتضرك في الجلدة ديالك، لا، المشطه تكون رطبه. الا جرحتي الفروه ديال الشعر ديالك، الا جرحتي الفروه ديال الراس ديالك راها كتخرجي على شعرك. الا مرضت لك الفروه راه شعرك كيتدمر البنات. المشطه تكون رطبه، العلاج مورا الدوش. انا كنهضر على هاد الكلمة هادي دائما، اي فيديو حطيته كنقول لكم العلاج ديال الشعر مورا الدوش باش كتستافدي انتي وكيستافد الشعر ديالك. الفيديو ديالنا هو هذا خفيف ظريف، غتخليه 3 ساعات وغتشديه غتصفيه ديريه في شي بخاخ وتبخيه على شعرك، او مورا الدوش غتشلي به شعرك، وغدا تعاودي نفس العملية. الا ما عاودتيهاش هزي بخاخ وبخيه على شعرك البنات. صبغة فنه، صبغة هنديه. وتهلاو في راسكم والسلام عليكم، كنبغيكم بزاف بزاف، نتوما هما حبابي الثانيين. و partage الفيديو باش تعوم الفائدة للبنات كاملين، وكاملين يستافدوا، نتوما تديو رحمه الوالدين. يلا بسلامه عليكم.